السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بحضراتكم في قناة اشرح لي. النهاردة إن شاء الله هنشرح أرقام مطارات السودان. أرقام مطارات السودان، أول مطار معانا هو مطار بوردوستان، بورتوسودان، مطار بورتوسودان الدولي. ورقمه هو 00249، ده كود السودان طبعا. بعد كده 921631503. بعد كده عندنا مطار الأبيض، مطار الأبيض رقمه 00249 92، بعد كده 536، بعد كده 0146. مكملين معاكم مطارات السودان، أرقام مطارات السودان. عندنا مطار الخرطوم الدولي، مطار الخرطوم الدولي رقمه 00249 15 517 50 22. مكملين لسه معاكم مطارات السودان. في مطار دنقلة، مطار دنقلة رقمه هو 00249 91 254 83 46. بكده بنكون أوضحنا لحضراتكم أغلبية أرقام مطارات السودان. شكرا لكم جزيلا، إن شاء الله استنوا فيديوهات جديدة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.